السلام عليكم، أهلا بكم في هذه الحصة. سننجز تمارين صفحة رقم 13، الدرس الثاني، الفضاء في الرياضيات للسنة الثالثة من التعليم الابتدائي. الدرس هو الجمع والطرح الأعداد من 0 إلى 999، l'addition et la soustraction nombre de 0 à 999. إذن قلنا سننجز تمارين الصفحة رقم 13. l'exercice numéro 3: de combien le nombre des habitants du quartier A est plus grand que le nombre des habitants du quartier B. إذا في هذا التمرين غادي نحسبوا ماذا دو كومبيان. إذا غادي نشوفوا بكم يزيد عدد سكان الحي A، لو نومبر دي زابيتون دي كارتيي A، عن ماذا؟ عن عدد السكان اللي كاينين عندنا في الكارتيي B، إذا في الحي B. إذا كما نلاحظ أمامنا ماذا؟ رسم توضيحي لهذه المسألة. إذا هنا عندنا الحي أ، إذا عدد السكان ديالو 143. هنا عندنا ماذا؟ الحي بي اللي عدد السكان ديالو ماذا؟ 97. لمعرفة بكم يزيد عدد سكان الحي أ عن عدد سكان الحي بي، إذا سنقوم ماذا؟ بعملية الطرح. إذا غادي نطرحوا عدد سكان بي من عدد سكان أ. إذا باش نلقاو الفرق، هذاك الفرق هو اللي كيمثل لنا بكم يزيد عدد سكان الحي A عن عدد سكان الحي B. إذا كنلاحظوا واضعين لنا العملية جو كالكول. إذا لدينا 143 ناقص 97. إذا حنا بغينا نعرفوا هذا الفرق. إذا غنوضعوا العملية، غنحاولوا نوضعوها هنا 143. إذا كنوضعوا العدد الأول وغادي نطرحوا منه ماذا؟ العدد الثاني اللي هو 97. إذا قلنا خاصنا نوضعوا العملية في الوضع ديالها الصحيح، الوحدات تحت الوحدات والعشرات تحت العشرات والمئات تحت المئات، وغادي نقوموا ماذا؟ بإنجاز العملية. إذا 143 ناقص 97. إذا 3 ناقص لا يمكن. لماذا؟ لأن 3 فهي أصغر من 7. إذا غنمشيو نستالفوا من العمود ديال العشرات. إذا غنستالفوا 10 واحدة، هنا غتبقى لنا فقط 3 عشرات، وهاد العشرة غنضيفوها ل3 وحدات، غتولي عندنا ماذا؟ 13. إذا هنا غتولي عندنا 13. 13 ناقص 7 يساوي ماذا؟ يساوي 6. إذا 13 إلى حيدنا منها 7 غتبقى لنا 6. 3 ناقص 9 لا يمكن. إذا ما يمكنش نقصوا أيضا 9 من 3، لأن 3 فهي أصغر من 9. أيضا غنمشيو نستالفوا من العمود الآخر، غنستالفوا ماذا؟ 100 اللي هي 10 عشرات، هنا غيبقى لنا الصفر، وغنضيفوا هاد 10 عشرات إلى ماذا؟ إلى 3. إذا غتعطينا 13. إذا 13 ناقص 9 يساوي ماذا؟ يساوي 4. والصفر ناقص صفر غيعطينا الصفر. إذا بكم يزيد عدد سكان الحي أ عن عدد سكان الحي ب؟ إذا كنلاحظوا 46. إذا هنا غادي نوضعوا ماذا؟ 46. L'exercice numéro 4. Dans la salle de cinéma, il y a 245 chaises. Pour regarder un film, 119 tickets ont été vendus. Quel est le nombre de chaises libres restantes؟ إذا كنلاحظوا في هذه المسألة ماذا؟ تشتمل قاعة للسينما عن ماذا؟ عن 245 مقعدا. pour regarder un film، لمشاهدة un film، واحد الفيلم، بيع ماذا؟ 119 بطاقة. إذا تباعت 119 بطاقة لمشاهدة هذا الفيلم. quel est le nombre de chaises libres restantes؟ إذا السؤال بغينا نعرفوا شحال ديال الأماكن بقات عندنا فارغة. إذا بغينا نعرفوا ما هو عدد المقاعد التي ستبقى فارغة. J'utilise les représentations et je complète les étapes de calcul de 245 moins 119. إذا غادي نتبعوا هاد المراحل الممثلة أمامنا باش نجزو عملية الطرح. 245 ناقص 119. إذا الفرق هو ماذا؟ غيمثل لنا هو عدد المقاعد الفارغة. إذا بالنسبة للمرحلة الأولى، إذا كنلاحظوا هذه هي العملية 245 ناقص
19. إذا كنلاحظوا فالعملية في الوضع ديالها الصحيح، الوحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، والمئات تحت المئات. إذا فخمسة ناقص 9 لا يمكن. لماذا؟ لأن 5 فهي أصغر من 9. إذا كنمشيو كنستالفو ماذا؟ كنستالفو من العمود ديال العشرات، كناخدو 10 وكنضيفوها ل5 وحدات، غتولي عندنا ماذا؟ 15. إذا غنديرو 15 ناقص 9. إذا je soustrais les unités. إذا كنطرحو الوحدات. je ne peux pas soustraire 9 de 5. إذا ما نقدروش نطرحو ماذا؟ 9 من 5 باسكو لماذا؟ لأن 5 inférieur de 9. إذا ف5 فهي أصغر من 9. إذا ماذا سنفعل؟ كما قلنا je transforme une seule dizaine en 10 unités. إذا كنمشيو كنحولو ماذا؟ 10 ماذا؟ واحدة كنحولوها إلى الوحدات، كنضيفوها إلى 5 كتولي عندنا 15. إذا هذا هو ممثل أيضا عندنا. فعندنا العدد هنا هو ماذا؟ هو 245. إذا كنمشيو تناخدو 10 كنضيفوها ماذا؟ إلى الوحدات. إذا إلا فككناها فهي 10 وحدات كنضيفوها ل5 غتعطينا 15. إذا كنلاحظوا فاحنا قمنا بالتحويل ديالها إلى الوحدات. إذا وحدات، عشرات، مئات. فعلا غنديرو 15 ناقص 9 كنديرو 15 كنقصو منها 9 هي 6. جو بو سوستريغ لي زونيتي. إذا الآن يمكن ليا نطرح الوحدات. غندير 15 ناقص 9 غتعطينا هي 6. إذا كما نلاحظ فهذا ممثل في هذا التمثيل. بالنسبة للمرحلة الثانية جو سوستخي لي ديزان. إذا الآن كنطرح العشرات. من بعد ما طرحت الوحدات الآن كنطرح العشرات. إذا 3 ناقص 1 غتعطينا هي ماذا؟ هي 2. إذا ما كتبقاش عندنا 4 لأننا استلفنا منها، غتبقى لنا فقط 3. إذا 3 ناقص 1 غتعطينا 2. جو سوستخي لي ديزان 3 موان 1 إيكال 2. إذا كتبقى عندنا هي 2. إذا كما نلاحظ فهذا ما ممثل لدينا ماذا في هذا التمثيل. إذا حيدنا 10 ماذا من 3 عشرات، غيبقاو عندنا فقط 2. الآن في المرحلة الأخيرة كنمروا العمود ديال المئات. إذا كنمشيو من بعد ما طرحنا الوحدات والعشرات الآن المئات. غنديرو 2 ناقص 1 هي 1. جو سوستخي لي سونتين. إذا الآن كنطرحوا ماذا؟ المئات. لي سونتين هما المئات، ولي ديزان هما العشرات، ولي زونيتي هما الوحدات. إذا كنديرو 2 موان 1 إيكال 1. 2 ناقص 1 غتعطينا 1. إذا هذه هي المراحل اللي قمنا ماذا؟ بإنجاز عملية الطرح. 245 ناقص 119 عطاتنا في الأخير ماذا؟ 126. عدد المقاعد الفارغة اللي بقات عندنا هي ماذا؟ 126 مقعدا. إذا هذا كل ما يخص تمارين الصفحة رقم 13. أنجزنا التمرين رقم 3 و4. نلتقي في فيديو آخر لإنجاز تمارين الصفحة رقم 14.